ده انت مين؟ محمد نقول عندك التقرير المتابعه ده في متابعه ايه؟ ما هو يا باشا اهو ادي وحده صحيه اهي. ما عشان كده الناس يعني بياخد وحدتين حضرتك كده يعني الوحده توافق، ما فيش حد خالص، لا تمريض ولا دكاتره ولا اي حاجه. يا بيه ده خراب، ده خراب، ده خراب. مكان اهو، ده تمريض ولا دكاتره؟ في حاجه عندك يا ابني؟ في ايه ده؟ تطبخوا ولا بتعملوا ايه؟ الدكتور بيجي ايه المكان ده؟ تنظيم أسري. ها؟ تنظيم اسري. فين الدكاتره؟ فين الممرضات؟ الدكتور بيجي ايام 3 ايام بيجي 3 ايام 3 ايام يا بيه. ما بيجيش بيجي ايام ايه؟ طب النهارده ايه؟ النهارده الحد النهارده ايه؟ ربنا ياخدهم على الفاشله كلها. والتمريض فين؟ انا بس اللي هنا ولا رائده ولا تمريض. مفيش في الوحده بقالي 4 الصحيه. سنين بشتكي من الموضوع ده. مفيش في الوحده الصحيه دي ممرضه؟ انا بس وبشتكي والدكتور مبهدلني بسبب طب الناس الغلابه اللي هنا دي يروحوا فين؟ بيجوا وبيمشوا. اعمل ايه؟ مش والله مفيش دكاتره.